بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدم مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما حلل لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين لكم آياتي لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فاحذروا فإن تولوا فاعلموا أنما على رسولنا بلاغ مبين ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تنالوا أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتل منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره فالله ما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام أحل لكم صيد البحر وطعام متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام وللهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم يعلم أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم ما على رسول الله البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجب كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم عن تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور عليم قد سأل قوم منكم ثم أتبعوا بكافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فإنه بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوي عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسون من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري بثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إن إذا لمن الآثمين فإن أثير على أنه استحق إثما فآخران يقومان مقامهم من الذين استقوا لهم أوليان فيقسمان بالله لشهادة الحق من الشهادة وما اعتدينا إن إذا لمن الظالمين ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجه أو يخافوا أن ترد أيمان بعد إيمان واتقوا الله واسمعوا الله يدركم فاسقين يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم إنك أنت علام الغيوب إذ قال يا عيسى ابن مريم اسكن نعمة عليك وعلى والديك إذ جاءتك بالروح القدس تكلم الناس في المهد وقال وإذا علمت الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير فإذن فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذنه وتبرئ الأكمه والأبرص بإذنه وإذ تخرج الموتى بإذنه وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتم بالبينات فقال الذين كفروا من هذا إلا سحر مبين وإذا هنا إلى الحواريين من آمن بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعمل عنك صدقنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزل عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذب عذابا لا أعذب أحد من العالمين إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بالحق إن كنت قلت فقد علمت ما تعلم ما في نفسك ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن يعبدوا الله ربي وربكم وقلت الشهيد ما دمت فيهم ولما توفيتني كنت أنت رقيب عليهم وأنت كل شيء شهيدا إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز قال الله يا هذا يوم الصادقين سيجب لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه على ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير سورة الأنعام مكية بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجل وأجل مسمى ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتي من هذه ربهم لكانوا عنها معرضين وقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كما خلقنا من قبل من قرن مكنا في الأرض وما لم نمكن لكم أرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا النهار تجري من تحتهم فأهلكنا بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في كتاب فلمسوا بيدهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزل ملكا لقضي الأمر ثم لا ولو جعل ملكا لجعلنا رجلهم ولا لبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فعاقب الذين سخروا منهم ما كانوا يسعون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين كل من ما في السماوات والأرض كل الله كتب على نفسه رحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ولو ما سكن في الليل والنهار والسميع العليم كل غير الله يتخذ والين فقادر السماوات والأرض وهو يتم ولا يتم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن يسد ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك فوز مبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو يمسك بخير فهو لا كاشف كثير وهو القاهر فوق عباده ورسوله وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل إلا شيء بيني وبينكم وإلي هذا القرآن لينذر به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتوا الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على كذبا أو كذب بيده إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنة إلا أن قالوا والله ربنا وما كنا مشركين وانظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعل على كل ما يقينة يكون في ذهن مكرا وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها حتى إذا جاءوك يجادلون يقولون كفر هذا لساطير الأولين وهم ينهون عنه وينهون عنه ويهلكون إلى أنفسهم يسرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدل ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذا وقفوا على ربهم قال ليس علينا بلا قالوا بلا ربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء حتى إذا جاءتهم ساعة بغتة قالوا يا حسرة على ما فرط فيها وهم يحملون من أوزارهم على الظلم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه لا يحزنك الذين يقولون بينهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما قدموا وأدوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولا جاءك من نبي المرسلين وإن كان كبر عليك إعراض فإن استطعت أن تبتغي نفعك في الأرض وسلم ما في السماء فتن بآية ولو شاء الله لجمع الهدى فلا تكونن من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبصرون ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربكم إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في ظلمات من يشاء يضلل ومن يشاء يجعل على صراط مستقيم قل أرأيتم من أتاكم عذاب الله أو تتكم الساعة غير التي تدعون كنتم صادقين بل يهتدون فيكشفوا ما تدعون إليه إن شاءوا ما تنسون وتنفعون ما تدعون ولقد أرسلنا من قبلكم فأخذنا بالبأساء والضراء لم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قلوبهم وزين لم يشتروا أعمالهم كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم باب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مسلمون فقل دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم من أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبهم من إلا غير ليأتوا به وانظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدقون قل أرأيتم من أتاكم عذاب الله بغتة أو جاء أهل يهلكوا إلا قوم ظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشر إلى رب ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة ولا شيء يريدون وجه ما عليك من حساب من شيء وما من حسابك عليه من شيء فترد فتكون من الظالمين وذلك فتنا بعض ببعض ليقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا عليه الصلاة والسلام بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه رحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعد ذلك وأصلح فأنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما من قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون بنا إن الحكم إلا لله وهو خير الفاسرين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتيح الغيب لا يعلم إلا هو يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلم ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ورسوله عليم حفظا حتى إذا جاء أحد الموت فتوتروا ثم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق على الحكم وهو أسر الحاسبين قل من ينجيكم من كل من ظلمات البر والبحر تدعون تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها من كل كرب ثم أنتم تبصرون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم يلبسكم شيئا ويذيق بعضكم بعضا انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك والحق لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد ذكر مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكر لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة وذكر بها أن تبصر نفس بما كسبت ليس لهم من ولا ولي ولا شفيع ولا ينتعطي كل عدل لا يأخذ منها أولئك الذين أبصروا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أنا أدعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على عقابنا بعد إذا هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الليل حيرنا على أصحاب يدعون إلى الهدى دين كله إنه هدى الله ولدها وأمنا لنسلم لرب العالمين ونقيم الصلاة واتقوه وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قول الحق وله الملك يوم يفصل عالم الغيب الشهادة وهو الحكيم الغيب وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما فلق قال في الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما فلق قال لا لم يأتني ربي لأكون من القوم الظالمين فلما رأى الشمس بازغا قال هذا ربي قال هذا ربي هذا أكبر فلما فتح قال يوم إبراهيم بما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض وما أنا من المشركين وحاجه قوم قالوا أتحاجون في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون بالله إن شاء ربي شيئا وسير بكل شيء علما أفلا تذكرون كيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أن أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالله إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانا بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتينا إبراهيم أن على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا بنو هدينا من قبل ومن ذرية داود وسليمان وأيوب وموسى وهارون وذلك نزل المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين وإسماعيل وليس ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن أبيهم وذريتهم إخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم قل هذا الله يهدي به من يشاء من عباده ولو استغفر عباده ما كانوا يعملون أولئك الذين آتاهم الكتاب والحكم النبوة فإن يكفر بها أولئك فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها كافرين أولئك الذين هداهم وهدى الله فبهداه مقتدي كل أسلم على أجر إنه لذكر العالمين وما قدر الله كقدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلون كراتيس تبدون وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا أبوكم قل الله ثم تذرهم في قولهم يعلم هذا الكتاب أنزل مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حوله والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به يوم على الصلاة يحافظون ومن أظلم ممن كذب أو قال إلي ولم يوحي شيئا ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولا ترى الظالمين في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق ما كنتم عن آياتي تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة تركتم ما خلقكم وراءكم وما نرى معكم شركاءكم نزعمتم أنكم في شركاء لقد بينكم وبينكم وضل عنهم ما كنتم تزعمون إن الله فعل يحب وأن يخرج حي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فلا تفكرون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تدل العظيم وهو الذي جعل لكم النجوم والقمر في أفضل المات البر والمادرة والبر قد فصلنا لكم يعلمون وهو الذي أنشأ من نفس واحدة فهو مستقر ومستودع قد فصلنا لكم يبكن وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرج به نبات كل شيء فأخرج منه خضرا نخرج منه حبا متراكبة ومن نخل مطلية كنوان داني وجنات من نعيم وزين والرمان متشابه وغير متشابه وانظر إلى الثمر إذا أثمر وإن في ذلك لآيات لكم يؤمنون وجعلوا إلى شركاء الجن وخلق له بنين وبنات من كل سبحانه وتعالى ما يحسبون بديع السماوات والأرض أن يقول ولدا ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء ذلك ربكم لا إله إلا هو فقط وإلا هو خالق شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو الخبير قد جاءكم بصير بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات إليكم درس ولكم يعلمون اتبع ما هو أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو أعرض عن المشركين ولو شاء الله ما شركوا لحبط وما جعلنا حفيظا وما ظلم يقيل ولا تسبوا الذين يدعون من دونه فسبوا الأطباء من غيرهم كذلك زين لكل أمة أعمالهم ثم إلى ربهم مرجعهم فإنهم يعملون عمله وقسم بالله جاهد يعمل لئن جاءتهم آية لا يؤمنون بها قل إنما الآيات عند الله وما أشركنا إذا جاءهم منهم ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا بها أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم آمين.